Assalamualaikum. Loh, masih nggak nyempetin 60 menit buat ngaji Quran? Penting, jangan sampai Quran itu lepas ya dalam kehidupan kita. Cadangkan waktu 60 menit. Rasulullah itu bersabda, mengingatkan, berikan nasihat kita, nggak bosan-bosannya kata Rasulullah. Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, fa'innahu, sungguhnya Al-Quran itu ya'ti, pasti akan datang yaumal qiyamah, pada hari kiamat, syafi'an, memberikan syafaat, memberikan pertolongan, memberikan bantuan, memberikan proteksi li ashabi, pada orang yang rajin baca Quran. Gak usah ngurusin Jokowi terus, kecuali jasanya dicetak di Pramuka atau Prabowo yang keputusan politiknya itu kontroversial misalnya, nggak usah bahas yang lain. Ini dulu gosip-gosip politik tinggalin dulu, ngaji dulu setiap hari 30 menit atau 10 menit atau 60 menit, terus ngapal Quran 30 juz. Nggak apa-apa, umurnya udah 65 juga nggak apa-apa, udah pensiun, saatnya itu ngapal Quran. Nggak apa-apa kalau nggak sampai hafal semua terus kita mati. Nanti katanya di alam barzah itu kita dituntun ya oleh malaikat itu untuk menjadi penghafal Quran. Tetap kita terhitung sebagai seorang yang menghafalkan Quran. Kalau kita hafal Quran, ya kita memberikan mahkota cahaya kepada kedua orang tua kita di surga di hari kiamat nanti. Sekarang juz 24 ya, ngaji. Ikuti gosip-gosip nggak kelar-kelar, kirim lagi, di-share lagi. Ngaji dulu sebelum jualan bubur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Juz 24 surah apa ini? Az-Zumar ya, ayatnya yang ke-32, halaman pertama. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ لَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ وَالَّذِي جَاءَ بِالصِّدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ أُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ عِندَ رَبِّهِمْ ذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ لِيُكَفِّرَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي عَمِلُوا وَيَجْزِيَهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدَهُ وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ وَمَن يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍّ أَلَيْسَ اللَّهُ بِعَزِيزٍ ذِي انتِقَامٍ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ قُلْ يَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ. Halaman pertama, juz 24, hari ini tanggal 24 Juni ya. Surah Az-Zumar 32 sampai 40. Ngaji. Assalamualaikum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalna 'alaikal kitaba lin-nasi bil haqq. فَمَنِ اهْتَدَى فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا
وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد فلح الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من أولئك سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأصلحوا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة ليس في جهنم مثوى للمتكبرين وننجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله واعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقعن لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين. Assalamualaikum. Sekarang melanjutkan juz 24 ya. Ya urusan dunia ini, dagang baru pulang jam 11 malam setelah mandi. Ya, dagang nasi uduk di dekat Baji Dharma itu, pinggir jalan. Gak banyak dapatnya. Allah ngasih rezeki 40.000 dari jam maghrib sampai jam 10 ya. Tapi aman,
maghribnya dapat jamaah di Jami An-Nur, isanya juga dapat jamaah di Jami An-Nur. Alhamdulillah, itu yang mahal ya. Sekarang kita teruskan. Udah gitu dulu ya, kita muat dulu. Sekarang juz 24 lanjut. Sekarang juz 24 surah Ghafir ya. Ayat 75. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. سورة كافر. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرر تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا بالحق فأخذتهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسمعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Surat Al-Baqarah Ghafir ayat 78 ya. Surat Ghafir ayat 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتهم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده وكفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فاحكم لله العلي الكبير.
Huwallazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Fad'u Allaha mukhlishina lahud-din walau karihal kafirun. Rafi'ud darajati dzul arsy yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawmat talaq yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum syai'. Limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la yudhlamal yawm innallaha sari'ul hisab. Wa anzirhum yawmal azifati idzil qulubu ladal hanajiri kadhimin malil zalimina min hamimin wala syafi'in yuta' ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Wallahu yaqdi bil haqq walladzina yad'una min dunihi la yaqdun bisyai' innallaha huwas sami'ul basir. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana 'aqibatul ladzina kanu min qablihim kanuhum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akhadhahumullahu bidhunubihim وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا وأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني أعوذ بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه وتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا وعليه كذبه
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الفلك اليوم ظاهرين في الأرض ومن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب فرعون نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات وأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا تجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم من لي يدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأغفر بالله وأشرك به من ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا
إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ووقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار ويقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخوف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Sungguhnya penciptaan langit dan bumi itu lebih besar daripada penciptaan manusia, tetapi walakinna aktsarun nas, kebanyakan manusia enggak ngerti. Wa ma yastawil a'ma wal basir walladzina amanu wa 'amilus salihati walal musii qalilan ma tatadhakkarun. Inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون والذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا وإنما يقول له كن فيكون أولم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسبحون في الحميم ثم في النار يسجنون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Fussilat ayat 1. Hamim tanzilum minal rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'lamun. Basyiran wa nadhiran wa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijab fa'mal innana 'amilun. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruh wa wailul lil musyrikin الذين لا يؤمنون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان وقعن لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا ضائعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, masih belum punya kebiasaan baru, cadangkan 60 menit untuk baca Quran. Sekarang misalnya tanggal 25, juz 25. Besok tanggal 26, juz 26. 1 juz sehari baca.
Dari 24 jam yang Allah berikan masa enggak bisa. Rasulullah bersabda, Iqra'ul Quran, bacalah oleh kalian Al-Quran. Sungguhnya Al-Quran itu pasti ya, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Pasti Quran itu akan datang pada hari kiamat memberikan syafaat, memberikan bantuan, memberikan pertolongan, memberikan proteksi pada siapa, li ashabi, kepada orang yang bersahabat dengan Quran, kepada orang yang rajin baca Quran. Kalau pengen tahu siapa kita, kekuatan jiwa kita, coba baca Quran. Ada orang yang baca setengah halaman langsung menyerah. Itu jiwanya rapuh dia. Ada yang 2 halaman langsung menyerah. Kekuatan jiwanya sampai segitu. Tapi kalau dia nonton gosip-gosip politik, perang Iran lawan Israel, itu bisa berjam-jam. Videonya bisa bolak-balik ditonton. Tapi ketika buka Quran, itu dia nggak sanggup lama. Kenapa? Ya itu jiwanya itu lemah ya. Dia terlalu cinta dunia ya. Menghadapi Quran dia nggak sanggup itu. Padahal Quran kalau kita baca ibadah, dia wahyu. Memberikan energi baru ya terhadap orang yang baca Quran. Para sahabat itu baca Quran 1 hari 5 juz atau 7 juz. Jadi setiap minggu khatam 30 juz. Sebulan 4 kali khatam. Itu para sahabat. Bukan hanya itu, hafal Quran. Rasulullah itu hafal Quran. Katanya kita ikuti sunnah. Kalau ikuti sunnah jangan cuma celana cingkrangnya sama jenggotnya itu, rek. Sunnah Rasul, Quran tuh 30 juz ya. Ya kan? Terus tahajudnya tuh 11 rakaat ya. Itu sunnah Rasul. Puasanya, hidup prihatin, hidup sederhana, enggak terus bermewah-mewah kayak pejabat-pejabat kita. Gitu? Sekian miliar, hidup mewah, mobil ini dipamerkan, flexing di mana-mana. Pemimpin itu yang dituntut, yang supaya bisa kelihatan oleh masyarakat itu hidupnya sederhana, bukan hidup mewah, kesono kesana, bawa Rubicon, bawa Harley Davidson. Itu orang-orang kaya itu loh. Gimana sih? Baca Quran diduluin, jangan pamer sana, pamer kekayaan, apalagi pamer kemiskinan. Baca Quran nih, baca Quran. Nggak bisa ya dibagi 5. Kan 1 juz itu 10 lembar, bagi 5. 2 lembar. Sebelum sholat atau setelah sholat subuh 2 lembar. Setelah atau sebelum sholat zuhur 2 lembar. Asar 2 lembar. Maghrib 2 lembar. Gitu? Isya 2 lembar. 10 lembar 1 juz tuh. 2 lembar itu berarti 4 halaman. Diblok waktunya, diblok, dicadangkan. Kalau kiamat enggak, meskipun kiamat kita tetap baca Quran 2 halaman, harus selesai. Jangan nunggu telepon dari presiden terus kita enggak baca Quran. Siapa juga kita, enggak akan ada orang penting yang nelpon kita itu. Matiin dulu HP-nya. Ya enggak? Untuk baca Quran. Ayo baca Quran. Jangan cuma ngelihat wajah saya aja. Bareng sama saya baca Quran setiap hari 1 juz. Jadi 30 hari 30 juz atau khatam. Setahun insya Allah 12 kali khatam. Sepanjang hidup sampai mati. Maut memeluk kita. Kita dekat dengan Allah. Kita dekat dengan Quran. Caranya dekat dengan Allah gimana? Ya selain sholat ya baca Quran. Sholat untuk yang laki-laki mulai sekarang harus punya revolusi mindset. Subuh di masjid. Lohor di masjid berjamaah. Asar di masjid berjamaah, Isya berjamaah, Maghrib di jamaah. Laki-laki mulai sekarang nih, untuk berubah, mindsetnya dirubah. Revolusioner mindsetnya. Jangan ragu-ragu jalan ke masjid ya. Setiap jalan langkah-langkah kita itu kan kata Rasulullah, 2 langkah pertama itu menggugurkan dosa, yang langkah berikutnya adalah mengangkat derajat, ya, diangkat derajatnya oleh Allah, diisi Allah. Jadi langkah-langkah ke masjid setelah wudhu di rumah, menuju sholat berjamaah itu langkahnya itu khutuwat, langkah-langkahnya itu mengangkat derajat, ya, diangkat derajatnya orang yang jalan ke masjid, dan juga digugurkan dosa itu seperti gugurnya daun dari tangkainya.
Jadi ayo, kalau habis sholat subuh itu siap-siap sholat zuhur, habis sholat zuhur siap-siap sholat asar, habis sholat asar siap-siap sholat maghrib, habis sholat maghrib siap-siap sholat isya, habis sholat isya siap-siap sholat sholat subuh. Betul itu kata almarhum Coach Stephen yang sudah yang dari Mu'alaf Center, pendiri Mu'alaf Center, dan dia Mu'alaf, tadinya dia pegawai dari tenaga ahli lah dari Masjid Katedral, kemudian dia masuk Islam di umur 20-an dan dia sudah membimbing orang masuk Islam sebanyak 60.000 katanya, dan dia wafat dalam usia 40 tahun, dan dia mengatakan hidup adalah hanya untuk menunggu waktu sholat ya. Kita bekerja hanya untuk menunggu waktu sholat ya. Dan Quran. Mulai sekarang sholat 5 waktu di masjid buat yang laki-laki, dan paling tidak baca Quran 1 juz sehari, itu cuma 60 menit. Gak usah ngomongin perang Iran, Irak segala macam. Perang Iran, Israel, berjam-jam nonton bolak-balik, Quran ditutup. Buka Quran dibaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Penjualan bubur ayam tadi jam 6 sampai jam 9 itu Allah ngasih rezeki 146.000. Alhamdulillah. Innallaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Sungguhnya Allah yang meluaskan rezeki ya, bagi siapa saja yang Dia kehendaki, dan Allah juga membatasi rezeki itu. Walakinna, tetapi aktsaran nas, kebanyakan orang, la ya'lamun, tidak mengerti bahwa yang ngatur rezeki itu ada Allah, yang meluaskan, yang menyempitkan, yang membatasi. Walakinna aktsaran nasi la yu'minun, dan tetapi kebanyakan manusia itu tidak bukannya tidak mengerti, tapi la yu'minun, tidak beriman terhadap ketentuan Allah yang selalu mengatur rezeki hambanya atau rezeki manusia. Mungkin tidak sesuai harapan, tapi Allah yang ngatur rezeki menurut semaunya terhadap siapa yang Dia kehendaki. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى بكل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وإن أعرضوا وقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. وأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نجسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستكثرون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين وإن يصبروا النار مثوى لهم وإن يستعتبوا وما هم من المعتدين وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيما دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهم تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم
توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالذي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة وكأنه ولي حميم. ما شاء الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه والسميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا يسجد للشمس ولا لقمر ما شاء الله. وإن استكبروا والذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. صدق الله. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها ومحيي الموتى على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا فمن يلقى في النار غير أمن يأتي آمنا يوم القيامة اعلموا على مكانتهم. فمن اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكاذبون. وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا خلفه تنزيل من حكيم أليم. ما يقال لك إلا ما قد
في قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم ولو جعلناه قرآنا عجبا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي تشهير أعجمي وعربي قل هو الذين Masya Allah, sampai mana ini? Qul huwa lilladzina amanu hudan wa shifaa walladzina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alaihim 'ama ulaika yunadawna min makanin ba'id walaqad atayna Musal kitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum innahum lafi syakkin minhu murib man 'amila shalihan wa li nafsihi wa man asaa wa 'alayha wa ma lidh-dhalimin man 'amila shalihan wa li nafsihi wa man asaa wa 'alayha wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Akhir juz 24. Astagfirullahaladzim.